بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. هذه سورة المؤمنون، وقد بدأ الله تبارك وتعالى بهذه البداية العظيمة بإعلان فلاح المؤمنين. قال جل وعلا: قد أفلح المؤمنون. إعلان من الله تبارك وتعالى وتأكيد أن المؤمنين قد أفلحوا. إعلان من الرب الإله الذي لا إله إلا هو، منزل هذا القرآن. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. قد أفلح المؤمنون، قد تحقيقية. أفلح، الفلاح هو النجح، وهو الوصول إلى الهدف الأسمى والأعلى، وحصول الفوز الكبير، وتحقيق أعلى الأماني والمطلوبات. وهذا الفلاح هو الذي سيأتي في قوله تبارك وتعالى: الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. فمن وصل الفردوس وكان خالدا فيها، جنة الله تبارك وتعالى التي جمع الله تبارك وتعالى فيها كل أنواع السرور والحبور لأهلها، فهذا المفلح، هذا فلاحه. المؤمنون، فهؤلاء هم الذين أفلحوا. المؤمنون وصف لهؤلاء العباد، والإيمان معناه تصديق القلب بما أخبر الله تبارك وتعالى به، وعمله بهذا التصديق، عمل القلب وعمل الجوارح بهذا التصديق. هذا هو الإيمان الشرعي. والله تبارك وتعالى قد أخبرنا عن غيبه سبحانه وتعالى، أخبرنا عن نفسه جل وعلا، وعن جنته وناره وملائكته وحكمة خلقه جل وعلا، وما سيؤول إليه هذه الأمور وهذا الكون المشاهد. كل ذلك أخبر الله تبارك وتعالى عن ذلك. فالمؤمنون هو الذين آمنوا بما حدث الله تبارك وتعالى به من الغيب الذي غاب عنهم، ولكن الله تبارك وتعالى يخبرهم به ويحدثهم عنه سبحانه وتعالى. حديث تفصيلي، حديث الرب سبحانه وتعالى: ومن أصدق من الله قيلا. فالذين آمنوا بذلك وعملوا بمقتضى هذا التصديق، فمن العمل بمقتضى هذا التصديق، فمن صدق بأن خالق هذا الكون الإله الرب القدير الله سبحانه وتعالى الذي يأمر ليطاع ويؤاخذ بالذنب، خافه سبحانه وتعالى واتقى عقوبته جل وعلا. فالخوف من الله تبارك وتعالى هو عمل بمقتضى تصديقه للرب تبارك وتعالى، وكذلك محبة الله تبارك وتعالى، وكذلك رجاؤه، فإن هذا من عمل بمقتضى هذا التصديق. وكذلك الصلاة والصيام، كلها إنما هي ثمرات هذا التصديق، ثمرات الإيمان بالله تبارك وتعالى. قد أفلح المؤمنون. ثم وصف الله تبارك وتعالى هؤلاء المؤمنين فقال: الذين هم في صلاتهم خاشعون. أول وصف
يصف الله تبارك وتعالى به أهل الإيمان هنا. قال الذين هم في صلاتهم خاشعون. الصلاة أشرف وأعلى وأفضل ما شرع الله تبارك وتعالى لعباده من عمل في هذه الأرض. الصلاة خير موضوع، خير ما وضع الله تبارك وتعالى لعباده، لأن الصلاة ذكر الله تبارك وتعالى وتعظيم له وثناء عليه وحمد له ومدح له وطلب منه، وهي التي تظهر وتترجم فقر العبد واحتياجه إلى خالقه وإلهه ومولاه وتعظيمه لأمره سبحانه وتعالى وتسبيحه له جل وعلا. خاشعون، الخشوع هو الخضوع والتطامن والتواضع، فالخاشع هو المتطامن المتواضع الذي وهو غير الكبر والتعالي والثورة. فالأرض الخاشعة هي الهابطة الذليلة، والعبد الخاشع في الخشوع في الصلاة يأتي إلى سكون الجوارح وسكون القلب واطمئنانه إلى الله تبارك وتعالى. فسكون الجوارح بأن تكون في مواضعها التي أمر أن يجعل الإنسان يعني جوارحه فيها، قائم بين يدي الله تبارك وتعالى ناظر إلى موضع سجوده، واضع يديه على صدره كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل، غير يعني متحرك بحركات خارجة عن معنى هذه الصلاة، كما قال النبي اسكنوا في الصلاة، اسكنوا في الصلاة. فالخشوع في الصلاة سكون فيها، سكون بالجوارح وكذلك سكون القلب. القلب الخاشع هو الذليل الخاضع لله تبارك وتعالى الذي يتفكر ويخرج تخرج منه هذه الكلمات، كلمات الصلاة، وهو يعيها ويفقه معانيها ويؤمن بها. فهذا كله من معاني الخشوع. الذين هم في صلاتهم أي لربهم سبحانه وتعالى خاشعون. ثم والذين هم عن اللغو معرضون، هذا صفة عليا تدل على أنهم يعني أهل مهمة وأهل جد، وراهم عمل عظيم ومهمة عظيمة، ولا وقت عندهم لما لا فائدة منه. فهم عن اللغو معرضون. اللغو هو الكلام الذي لا ثمرة من ورائه ولا فائدة منه، فهو لا يضر ولا ينفع، لا فيه ضرر ولا فيه نفع. وهذا طبعا أقل من كلام الإثم. والنهي عن اللغو طبعا من باب أولى كلام الإثم كغيبة ونميمة وسب وشتم ونحو ذلك، لا، وإنما اللغو كلام يعني من كلام الناس الذي لا ثمرة ترجى من ورائه، لا نفع في دين ولا نفع في دنيا، فهذا اللغو. وقيل أنه مأخوذ من لغة الطير. العرب تقول لغة الطير أنه قال تكلم بكلامه لكن ما يفهم الإنسان ماذا يتكلم الطير، وأخذ هذا المعنى لما يتكلم به الناس من كلام لا ثمرة ترجى من ورائه. فهم عن هذا اللغو معرضون، يعني معطين عرضهم له، لا ينشغلون به ولا يدخلون فيه ولا يشغلون الأوقات به. وهذا مفهوم هذا أنهم أهل جد وأهل حزم وأهل يعني دخول، دائما داخلون ومشتغلون بما يفيدهم وما ينفعهم. ثم قال جل وعلا والذين هم للزكاة فاعلون. أيضا من صفات هؤلاء المؤمنين الذين قد أفلحوا كما أخبر الله تبارك وتعالى أنهم للزكاة فاعلون. الزكاة أصلها في اللغة هي النماء والطهارة. العرب تقول زكى الزرع بمعنى أنه نمى وترعرع أصبح يانع، ويقولون هذه رائحة زكية، يعني أنها طيبة طاهرة غير الرائحة الخبيثة. فالزكاة طهارة ونظافة ونماء وخير، ويوصف النفس، يعني هذا الزكاة يوصف بها الأمور الحسية والأمور المعنوية. نقول زكى الزرع وزكت النفس،
هذا نفس زكية، وهذه نفس خبيثة، كما قال جل وعلا في النفوس: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. قال: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها، أي من زكى نفسه، وقد خاب من دساها. فنفس زكية، وهذه النفس الزكية هذا أمر معنوي وليس أمرا حسيا. والنفس تزكى بالخلق الجميل الطاهر، بالسير على منهاج الرب تبارك وتعالى. فالصادق الأمين البار الراشد هذا زكي النفس. وأما الخؤون الكذوب الكفور هذا قذر نجس، لما المشركون النجس قد دس نفسه وقذرها. فالزكاة تطلق على الأمور الحسية، يقال زكاة المال. زكاة المال نماؤه، والماء يطهر بإخراج جزء منه، إذا أخرج الإنسان جزء منه زكى المال. وكذلك زكت النفس بإخراج جزء من المال، لأن النفس مجبولة على الشح وحب الخير. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين. يخرج الإنسان عن هذا الهلع، وهو الجمع والمنع والجزع في وقت الشدة. يخرج الإنسان عن هذا بالدين، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إن عذاب ربهم غير مأمون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم بشهاداتهم قائمون. فهذه الذين يتصفون بهذه الصفة هذه تزكو نفوسهم ويخرجون من هذا الهلع. فالزكاة قد تطلق ويراد بها إخراج جزء من المال، هذا الذي يزكي المال ويزكي نفس صاحبه المخرج، لأنه يخرجه عن الشح وعن البخل، فتزكو نفسه بالكرم والعطف وحب المساكين والاستجابة لأمر الله تبارك وتعالى. وكذلك هم للزكاة زكاة نفوسهم. فهنا الزكاة تفسر بتفسيرها العام أنهم للزكاة فاعلون، لكل ما يزكي أنفسهم فاعلون. والدين كله زكاة، الدين كله، كل ما أمر الله تبارك وتعالى به إنما هو في المؤدى لزكاة هذا النفس وتطهيرها. فالصلاة زكاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، والصوم زكاة لعلكم تتقون، وإخراج جزء من المال زكاة سماه الله تبارك وتعالى زكاة. والحج كذلك زكاة للنفس، فمن فرض فيهن الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. فيتزود الإنسان بالتقوى بمخافة الرب تبارك وتعالى عندما يقوم بهذا الأمر بالحج. بر الوالدين زكاة، صدق الحديث زكاة، بإحسان إلى الجار زكاة، وهكذا. كل الدين من أوله لآخره إنما هو طهارة. وإخراج المال من أعظم هذه الزكاة، لأنه يخرج الإنسان عن شحه وعن بخله وعن منعه، حيث يرى أبواب الإنفاق مفتوحة من الفقير والمسكين والمحتاج، وهو عنده هذا. فهذا قسوة قلب من كان عنده المال ويحبسه عن عن المحتاج. وشأن الكافر هو هذه اليت. رأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. قاسي القلب، فهذا من نجاسة قلبه. فإخراج الجزء من المال من أعظم زكاة النفس. والذين هم للزكاة فاعلون، يفعلونها. الزكاة بالمعنى العام في أخذ أوامر الدين، والزكاة هنا بالمعنى هذا الخاص اللي هو إخراج جزء من أموالهم في السبل التي أمر الله تبارك وتعالى أن تخرج فيها. ثم قال جل وعلا: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم
فإنهم غير ملومين. صفة أخرى من صفات هؤلاء المؤمنين المفلحين أنهم لفروجهم حافظون. وقالوا هذا طبعا اللفظ حفظ الفرج أعم من أن يكون النهي عن الزنا خاصة، بل هو أعم من هذا. حفظ هذا عن عدم كشف العورات، عن طبعا الزنا الذي هو من أعظم إهدار وإظهار لهذه الفروج وعدم حفظ لهذه الفروج. والذين هم لفروجهم حافظون. ثم قال جل وعلا إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. إلا على أزواجهم يعني زوجاتهم، والزوج يقال للزوج للمفرد الذي له واحد من جنسه، فالمرأة زوج والرجل زوج. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم، يعني إلا على زوجاتهم أو ما ملكت أيمانهم، ملك اليمين اللي هي الإماء، فإنهم غير ملومين. فإن الله تبارك وتعالى لا يلومهم يعني على هذا الأمر، لأن هذا مما أباحه الله تبارك وتعالى لهم. ثم قال جل وعلا فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. فمن ابتغى طلب وراء ذلك من الزنا فأولئك هم العادون، يعني ما وراء ذلك ما وراء الزوجة وملك اليمين. قال جل وعلا فأولئك مشار إليه اللي هم هؤلاء المعتدون هم العادون، المعتدي العادي إلى ما حرم الله تبارك وتعالى، يعني الذي جاوز ما أباحه الله تبارك وتعالى له وتعدى هذا الأمر إلى ما حرمه الله تبارك وتعالى به. ثم قال جل وعلا والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. الأمانة والعهد أعظم ما يعني حرص عليه الدين من وجوب الحفظ. الأمانة تطلق الأمانة على كل ما يؤتمن الإنسان عليه، سواء من مال أو من سر وكلام، يعني سواء كانت أمانة يعني حسية أو أمانة معنوية. وسمي هذه الوديعة سميت أمانة لأنها كأنها يعني في الأمن، تعطى لتكون آمنة في الأمن وفي مطمئنة عند من تدع له عليه. ولا شك أن الأمانة ممكن تكون لله سبحانه وتعالى، يعني أمانات الله تبارك وتعالى عند العبد، وكذلك أمانات العباد بعضهم عند بعض. فما استأمننا الله تبارك وتعالى عليه كل ما يعني أمر الله تبارك وتعالى أن نقوم به وهو من حقه جل وعلا، وجعله الله تبارك وتعالى من حقه، وقد لا يطلع على هذا الأمر إلا هو. فممكن الإنسان أن يعني يخون هذا ويعمل هذا ولا يطلع عليه إلا الله تبارك وتعالى. ولذلك قال بعض السلف غسل الجنابة أمانة، غسل الجنابة أمانة. وذلك أن هذا أمر مستتر، ممكن أن الإنسان يجنب ولا يعني يغتسل من جنابته، فهنا قد خان الأمانة، لأن الله تبارك وتعالى يعني هذا من جملة أوامره جل وعلا، حيث قال جل وعلا وإن كنتم جنبا فطهروا، فأمر الجنب بأن يتطهر. فهذا من الأمانة. فكل ما يعني ائتمن الله تبارك وتعالى العبد عليه وجعله من أوامره فهذه أمانة عند العبد لا بد أن يقوم بها وهو مسؤول عنها. وكذلك أمانات العباد بعضهم عند بعض، كمن يودع عند غيره وديعة وتكون أمانة عنده لمدة معينة ليردها إليه، فهذه يراعيها، وأن هذا حفظ، والعبد هذا قد استأمنني على هذا الأمر، لا بد من رد الأمانة كما هي وعدم التصرف فيها. ومن الأمانة إسناد الأمر إلى أهله، فهذه أمانة. فالإمارة أساسا أمانة. الله تبارك وتعالى عندما يختار ويقضي بأن يعين حاكم أو أمير، فقد
أمنه الله تبارك وتعالى على ما تحت يده. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم عن الإمارة: إنها أمانة وإنها يوم القيامة خزي وندامة إلا من أخذها بحقها وضعها في حق. قال له: يا فلان، الإمارة أمانة، هذا الله أمنك على يعني هؤلاء الذين تحت يدك، فأنت تحت يدك هؤلاء الناس، وقد يكون تحت يدك أموالهم وعهودهم ومواثيقهم، وسنتصرف هنا وهنا، فإذا خنت شيئا من هذا فإنك ستأتي به يوم القيامة. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لمن أخذ شيء من مال الزكاة لنفسه وجاء للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: هذا لكم وهذا أهدي لي. قال لهم: هذا لكم، هذا جمعته الإبل والكذا ديت لكم حق ديت يعني زكاة، وهذا أهدي لي، الناس أهدوا لي هذا. فقال النبي: أفلا جلست في بيت أبيك وأمك فتنظر أيهدى إليك أم لا؟ ثم قال: والله لا يأخذ أحد منه شيئا إلا جاء به يوم القيامة. ثم قال: لا ألفين أحدكم يأتيني يوم القيامة وعلى رقبته بعير له رغاء، فيقول: يا محمد أدركني، فأقول: إليك عني، قد حذرتك، إليك عني، ابتعد. اليوم القيامة يستجير بالنبي صلى الله عليه وسلم وعلى رقبته البعير الذي أخذه وليس له حق فيه، فيأتي هذا البعير نفسه وليس إثم البعير ولا ذنب هذا الذنب، لا، بل البعير نفسه الذي أخذه بدون وجه حق. ثم قال النبي: لا ألفين أحدكم، يعني لا أجدن أحدكم يوم القيامة يأتيني على هذه الصورة وعلى رقبته بقرة لها خوار، بقرة حقيقية لها خوار، والبقرة هذا صوت البقر يعني، فيقول: يا محمد أدركني، يعني ينادي النبي صلى الله عليه وسلم ويقول له: أدركني، يعني أدركني مما أنا فيه، وهذا في الموقف العظيم والخزي أمام العالمين. فيقول له: إليك عني. يقول: فأقول: إليك عني، قد حذرتك، أنا حذرتك، ارجع. فلا يفعل له النبي شيئا في هذا الموقف العصيب. فهذا كذلك من الأمانة، كلما استؤمن الإنسان عليه مما هو تحت يده من حقوق الآخرين، هذه أمانة وسيسأل عنها، كما قال النبي: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته يوم القيامة. وأيضا إسناد الأمر إلى أهله أمانة، كما قال تبارك وتعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. فهذا أمر للرعية أن يسندوا يعني الحكم إلى أهله من أهل العدل والإحسان وممن يستطيع أن يقوم بهذا الأمر. فإذا لم يسند الأمر إلى أهله ووصل الأمر إلى أهله يكون هذا شر عليهم. وقد أخبر النبي أن هذا من علامات الساعة، قال: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. وقال: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال: وما إضاعته يا رسول الله؟ كيف تضيع الأمانة؟ فقال له: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة، فيوضع الأمر اللي هو أمر الحكم في غير أهله. والذين هم لأماناتهم وعهدهم كذلك. العهد هو الميثاق الذي يقع بين طرفين، يجمع بين طرفين على يعني شروط معينة وأمور معينة، وهناك عهد بين العباد وبين ربهم سبحانه وتعالى، فكل من أسلم دخل في عهد الرب تبارك وتعالى، أصبح معاهد لله تبارك وتعالى على يعني أن يقوم بهذا الدين وديت، ووفاؤه بهذا يوفي الله تبارك وتعالى بعهده مع العبد المؤمن، كما قال تبارك وتعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. أوفوا بعهدي معكم، فإن الله عهد إليهم سبحانه وتعالى أن يؤمنوا به، أن يصدقوا رسوله، أن يعزروه، كما قال جل وعلا: ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا. أخذ الله تبارك وتعالى ميثاقهم، يعني عهدهم الذي أخذهم الله تبارك وتعالى أن يقوموا بهذه الشريعة التي أنزلها الله تبارك وتعالى عليه. ثم قال جل وعلا: فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه. يعني لما نقضوا عهدهم مع الله تبارك وتعالى عاقبهم الله تبارك وتعالى هذه العقوبات في الدنيا.
فالذين آمنوا بالله تبارك وتعالى أصبح بينهم وبين الله تبارك وتعالى عهد، إن وفوا ما عاهدوا الله تبارك وتعالى عليه فعند ذلك يوفي الله تبارك وتعالى عهدهم، وإن نقضوا عهدهم مع الله عاقبهم الله تبارك وتعالى. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا، ليجزي الله الصادقين بصدقهم، الصادقين في عهدهم ووعدهم مع الله تبارك وتعالى. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، يراعي عهده، وأعظم هذه العهود مع الله تبارك وتعالى، ثم العهود مع الخلق كذلك. أمر الله تبارك وتعالى بمراعاة عهودنا مع الخلق، سواء مؤمنين مع مؤمنين أو حتى مؤمنين مع كفار، فإن الله تبارك وتعالى قد أمر نبيه إذا عاهد قوم من الكفار أن يوفي العهد. قال: وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. يعني لا تخن أبدا، عاهدتم عهد رأيت منهم رأيت الخيانة منهم فانبذ إليهم على سواء، يعني انبذ إليهم العهد على سواء، أنت وهم يكونوا عارفين أنك أنت قد نبذت هذا العهد. أما أن تغافلهم وأن تخونهم وأن تغدر بهم فلا. فوفاء العهود ديت، وحتى العهود التي قطعها النبي مع المشركين قال الله تبارك وتعالى ديت، قال: إلا الذين لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدته إن الله يحب فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. فأمرنا سبحانه وتعالى، أمر المسلمين بأن عهد الناس عهد المشركين ولم يغير المشركون من عهدهم، فلا يجوز للمشركين أن يغيروا من عهدهم، وينبغي أن يتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم التي عاهدوا إليه. وضع الحرب، كان النبي قد عاهد بعض الناس وودعهم إلى سنين معينة بأن يضع الحرب بينهم وبينهم، ويكون بينهم شيء من يعني الأعمال والشروط. فالله تبارك وتعالى أمر بأن يوفى بهذا العهد وأن يؤدى إلى مدته. هذه الآية والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون من أشمل وأعم الآيات في يعني الأعمال التي تندرج تحتها، فإنها يندرج تحتها الدين كله، يندرج تحتها أن العبد يجب أن يوفي بأماناته كلها مع الله، وهو الدين، لأن الدين كله عند العبد أمانة، وكذلك هو عهد. الدين عهد بين العبد وبين الله تبارك وتعالى، يجب أن يقوم ويوفي بما أمره الله تبارك وتعالى به. وكذلك العهود والأمانات بين الخلق، يجب على المؤمن ألا يخون الأمانة، هذا واجب عليه، وألا يخلف عهده مع أي أحد مؤمنا كان أو كافرا. قال: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. ثم قال جل وعلا: والذين هم على صلواتهم يحافظون. ختم الله تبارك وتعالى يعني هذه صفات المؤمنين بمثل ما بدأ به. فأولا قال: والذين هم في صلاتهم خاشعون، وقال هنا: والذين هم على صلواتهم يحافظون. فبدأ بأول صفة منهم خشوعهم في الصلاة، وآخر صفة منهم محافظتهم على الصلوات. ومحافظتهم على الصلوات، طبعا الصلوات التي كتبها الله تبارك وتعالى 5 صلوات، والمحافظة عليها تقتضي أولا أداءها في وقتها، أول وقتها، هذا من الحفاظ عليها، لأنه أشرف وقت للصلاة هو أول الوقت، الصلاة على وقتها، كما في حديث ابن مسعود: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله أي العمل خير؟ قال: الصلاة على وقتها، يعني على أول وقتها. فهذه كذلك استكمال شروط الصلاة. قبل الصلاة لابد أن تستكمل الشروط، ومن شروطها الطهارة الكاملة، طهارة البدن، طهارة الثوب، طهارة المكان، ثم الوضوء الشرعي لها أو الغسل الشرعي لها لمن كان جنب. هذا من شرائط يعني هذه الصلاة. ستر العورة وأخذ الزينة، خذوا زينتكم عند كل، يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. استقبال القبلة، فهل وجهك شطر المسجد الحرام. دخول الوقت، لا بد أن يكون الوقت، إن الصلاة كانت لنا كتابا موقوتا. استكمال شرائطها، كذلك استكمال أركان الصلاة اللي هو
ذكر الله تبارك وتعالى الخشوع، ثم أركان الصلاة من قيامها وركوعها وسجودها وهيئاتها وحضور القلب فيها، هذه كله داخل أيضا في معنى المحافظة على الصلاة. وليس لك من صلاتك إلا ما عقلت. والذين هم على صلواتهم يحافظون، قال جل وعلا أولئك بالإشارة للبعيد تعظيما لهم، هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. وهذا الجزاء العظيم نعود إليه إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.